السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، مرحبا بكم في لعبة أورتراك سيميلاتر 2، لعبة الشاحنة الشهيرة. فاليوم إن شاء الله وبحول الله سنقوم بالتعديل على هذه الشاحنة التي هي أمامكم الآن، شاحنة السكانيا من الطراز الرابع. فسنقوم الآن بالتعديل عليها، فسنقوم بالضغط هنا ونقوم بالتعديل على هذه الشاحنة. فكما ترون هي غير معدلة، حتى العجلات باللون الأسود يعني غير معدلة. سنقوم بالتعديل عليها. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, then go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. نشكركم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو القصير للعبة أورتراك سيميلاتر 2، لعبة شاحنات. مع تهنئاتي جمال أسيدي، أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم، وأتمنى أن تقوموا بالكتابة في أسفل الفيديو عما تريدون أن نقوم بها. هل تريدون أن نستمر في هذا العمل، أي أن نقوم بوضع مودات كل مود جديد لهذه اللعبة، أم تريدون وضع فيديوهات للأونلاين؟ فلكم اختيار، فدعمونا بالاشتراك في القناة. مع تحياتي، جمال.